لازم تكون اجاباتكم صادقه، انتبهوا. يلا نعيم، انت اول واحد اصعد. أنا صريح. صريح وصادق. هسه راح نكتشف. خلينا نخلي هذا الجهاز مستعد نفسيا. بوجهك لا. ليش يابا ما مستعد؟ يلا هسه تمام. مستعد نفسيا؟ مستعد. مستعد هذا كرسي عقليا؟ المختارية غير طبعا مستعد. لا مو مختار، خليك جدي شويه. okay. هسه عوفك. okay. مع شو اسمه، راح نبلش. شرمبوخ شرمبوخ برمبوخ بخ. نعيم، يا نعيم، تسمعني؟ اسمعك، نعم. مستعد تجاوب على كل الأسئلة اللي أسألك إياها؟ نعم مستعد. زين، شنو رأيك بطارق؟ احسن حرامي. عليكم عليك، حرام بدك تحكي عليه، يقول لك حرامي. منو تحب المحلة؟ اقعد ما يخالف. الكل مكروه. حلو. لا يا ناقص، هسه راح اقعدك. شرمبوخ برمبوخ شرمبوخ بخ. قاعدة. لك دوخر. شو سويت؟ قوم قوم، انزل قوم. قول عليه. اجاباتك طاح حظك انا وحظ هيك حرامي بايق من اجوبه. عندك. انزل انزل. يلا. الله يطيح حظك، انا حرامي مش بايق من عندك. حكيت انا شنو؟ ها؟ انا ايش انا حكيت؟ حرامي مش ماخذ من عندك. ويا قال عليك حرامي انت. انت قلت، هسه سمعتك باذني، عندك ديون بس فوق سويت بيه. السلامي وما ماخذها من إجاباتك عندك. كانت كلش والله عيب صريحة. عليك يا ما تستحي.